ماما شلونك؟ اهلا وسهلا. ماما انا هنا وليدي يعرف قرايبكم وطان رقمك، فصاير حادث ماما. ايش صاير؟ شنو حبيبتي؟ حادث ماما، وانا ظليت اطمئن عليكم. منو صاير عنده حادث؟ والله ما ادري، هسه وليد انا خطي طلع بالشارع وهم متفاجئه، قلت له شنو؟ قال هذا الرقم مال انا، انتو انا؟ انت حبيبتي شو تريدين يوم؟ شو تريدين؟ يا بعد قلب ماما، انا خايفة وانا هم قلب رجيج وبيا سكر وبيا ضغط. يما قولي شنو بس فهميني. ما ادري، طلابه وقال هاي دق عليها وانا فهم قلب ماما وانا سخ. دللي بس قولي لي منو ابنك، شنو وين هو؟ ما ادري، قال دق عليها وانا رايح وما ادري، طلابه ماما ما ادري. بس لا تبكين امي، اروح لك حلوة، بس قولي لي انت وين ابنكم؟ يما قلبي. لا اسم الله اسمع، بس قولي لي يوم انا اجي شو، بس قولي لي شنو. اوف الله يما. عمر ماما، عمر يا عمر، امي يا عمر. ابني طلع ما ادري شنو السالفة، ما ادري. ما منين اعرفه عمر؟ منو انا منين اعرفه عمر؟ بس قولي لي. ما ادري، صديقي هو فنان، ما اعرف شنو السالفة صارت وقال اتصل. يا عمر، عمر شنو؟ عمر القيسي؟ ماما ما ادري شنو السالفة وهسه انا قلبي. امي انت منو؟ انت منو؟ انا ام عمر ماما. يا عمر حبيبتي اروح لك فدوه، بس قولي لي يا عمر ترى راح يغمى علي يا عمر. قلبي. شو اسمه امي؟ ماما شلون هسه؟ بيبي سمعيني؟ اسمعك والله يوم، بس قولي لي عيوني. اوف بس قلبي والله، قلبي انا والله هسه سودة علي. بس اسمعيني امي بس اسمعيني. عمر شنو اسم ابنك؟ عمر شنو اسم ابوه؟ دخلت بالسالفة هسه ما ادري، يطم الله هسه ماما، هسه والله انا تفاجأت بالضيف، ما ادري شنو الفيلم، ما ادري ماما. امي حبيبتي انا اجيك هسه. فتوى لقلبك ماما، اما والله اما بالضيف انا اجيب من الطلايب مشكلة. حبيبتي يوم بس اسمعيني، انت وين بيتكم؟ هسه اجيك اني، هسه اجيب مفرزه وياي واجيك، بس قولي لي وين بيتكم انت؟ بالعامريه. بالعامريه؟ بالعامريه؟ اي. يا الله. عمر. يا عمر شنو اسم ابوه؟ ابوه عمر بن امي. زين انت ليش جبتي رقم تليفوني؟ انا ماخذه قيسي. نعم؟ قلبي. يوم اوف يا الله. مش بالبيت يوم. سخنت. مفرزه، راح ادزك مفرزه على رقم تليفونك. ست الغالي هذا وياك مغلب، وتحياتي لك، وانا مقلد اصوات حمزة الحيدري.